الموسى كل شعبك هو يرحل، واضرب البحر بالعصا ينفتح لك فيه مدخل. فقام موسى بالليل ضرب البحر بسرعة، فانفتح فيه درب طويل وطريق متسعة. دسوا عالباج والصخور في وسط قاع البحر، والمياه كمثل السور العالية يمين ويسار. دخل فرعون وتجاسر بخيوله في إثرهم، معه كل عساكر بعبيد قاطرهم. قال الرب الموسى اضرب البحر رده، فضرب البحر بالعصا رجع الماء إلى أصله. فانقلبت بكرة فرعون وغطسوا في وسط المياه، وعبيده انطمسوا وعمتهم الظلمة. أشرقت الشمس تلك الساعة حين خرق ذاك الجبار، وإسرائيل صار في شجاعة عدى البحر وصار. جازوا البحر بسرور ماشيين عالباج والصخور، وطاروا كمثل نسور ونزلوا على أعلى الطور. الخيل وركاب الخيل طرحهم في البحر الأحمر، وخلص إسرائيل من الذل والعار. هذا هو إلهي أمجد اسمه دائم، هذا هو إله آبائي صانع كل عظائم. غطتهم المياه وغطسوا في الأعماق مثل حجر ورمى، والبحر عليهم ضاق. يمينك يا رب تمجدت بقواها، يمينك يا إلهي أهلت كل أعداها. Bye.
عدو أسرع وادرك واقسم كل غنايم واشبع نفسي وسيفي ويدي تملك دائم. أرسلت روحك غطسوا في بحر ملوش قرار فاسفل قاعوا رسخوا كالرصاص في مياه غزار. ماريا الأمم سمعوا وغضبوا وأخذهم طلق عظيم وأهل فلسطين هربوا وشملهم حزن جسيم. فانصرعت رؤساء آدم وإلى مؤاب واحتار وفزعت كل التخم لما سمعوا الأخبار. بل ميراثك واغرسهم في ذا القدر في مسكنك ومحلك الذي عددته للأطهار. ملكي لك وحدك والعظمة والسلطان. دخل فرعون ضدك بالعسكر والفرسان. مريم أختي هارون الدف بيديها والنسوة معها يغنون بطبلهم حواليها. فبدأت مريم النبية تغني قدام وتقول والنسوة معها سوية يدقون سنوج وطبول. بالقطع انقطع ماء البحر والأعماق صارت مسلاه وموسى فيها خطر والعدو سقط في مهلاك. أرض غير منظور أشرقت شمس عليها وطريق مستورة أفموشي هيوت. كان موسى يسبح قدام وطلعوا من الميناء إلى حين وصلوا تمام هي إبشا في إنسينا.